حبابي، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم بريوات مالحين بالدجاج، تيجيو زوينين. حاولوا تجربوهم في هاد رمضان وما تقطعوش، بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا الفيديو كامل. انا صاوبت واحد ال quantité كثيره، صاوبت 4 دجاجات. نتوما يمكن لكم ديروا القياس اللي بغيتو، دجاجه جوج. المهم القوام اللي غنعطيكم غادي تحاولوا تمشيو على القدر ديالكم. تيجيو مقارمشين وبنان. اللي ما عمرها جربتهم بهاد الطريقة تحاول تجربهم. نبداو بسم الله. تناخدو غير الثومه بالزيت، تنزيد عليها زيت بلديه وتنطحنها في ال hand blender. اللي ما عندهاش ديال المولينيكس تنديرهم في واحد الزلافه ونضيف عليهم الحامض مصير بلدي حتى هو. كل دجاجه تندير لها حامضه، تنزيد عليه شوية الماء ديال فاش مرقد وتنطحنو حتى هو في ال hand blender وتنضيفو على ديك الثومه. من بعد تنزيد الملحة، البزار، السكينجبير، الخرقوم، الزعفران وعويدات ديال القرفه. تنقطع الدجاج ديالي وتنضيف داك الزعفران اللي رقدت في الماء على الاقامة، وتنماريني الدجاج مزيان، تنخلوه جوج سوايع 3 ولا حتى ليلة. من بعد تنديروه في الطاوه، تنديرو الزيت ونديرو داك الدجاج كامل، ونبقاو مرة مرة نقلبوه باش ما يتلصقش لينا وما يتحرقش. وملي تتشحر شوية تنضيفوا له واحد الربطه ديال القزبر صافي، وتنسدو عليه حتى يطيب. ملي تيوجد تنصفيوه، تنديروه يتقطر على هذا الشكل واحد الشبكة، وتنشحرو ديك لاصوص اللي بقات لينا مزيان. ومن بعد تنضيفو لها البيض. انا كل دجاجه تندير لها 5 د البيضات ولا 4 على حسب الحجم ديال البيض. وفي نفس الوقت تنفرتو الدجاج ديالنا، تنحيدو له العظومه صافي. من بعد ما تيولي الدجاج ديالنا على هذا الشكل كله، تنضيفو ليه ديك التغميره اللي وجدنا بالبصله والبيض. ومن بعد تنضيف له واحد التقطيعه مزيانه ديال المعدنوس، انا تنقطعوه غليظ باش يبقى باين. وتنقطعوا الورقة ديالنا على هذا الشكل ولا الشكل اللي بغينا، القياس اللي بغيتو نتوما، كبيرة صغيرة moyenne. وتنجمعوها في واحد المكة باش ما تيبش. من بعد تنسرحها فوق سطح العمل على هذا الشكل، تتسرح. نتوما غتسرحوا بالطريقة ديالكم، كل واحد على حسب كيفاش مولف صافي. وتنبداو نطويو هكا على هذا الشكل حتى تنكملوا البراوات ديالنا كاملين. وملي تنكون تنطوي، حتى ملي تنطوي البريوات تندير حدايا واحد الميكه تنجمع فيها البريوات باش ما يبسوش وما تفرقعش لينا الورقة، حتى تنسالي عاد تنستفهم في البواطه. وملي تنساليو تنستفهم على هذا الشكل، تنبقى ندير الميكه بين كل تستيفه وتستيفه، نستمروا حتى تنساليو. المهم هما الشكل ديالنا النهائي كيفاش تيجي. نتوما اللي عجباتكم la vidéo دعموني بال like وال partage، وما تنساوش خلوا لي التعاليق ديالكم. واللي ما عمرو دخل عندي يزرع يبرك على زر الاشتراك باش يبقى يوصلوا كل جديد ويدير abonner. ونتمنى فيديو تعجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وعواشر مبروكه.